بسم الله الرحمن الرحيم. أيها المشاهد الكريم، يقول البعض: كيف تروجون لسماحة الإسلام ورحمة الإسلام ووسطية الإسلام مع أن القرآن يأمر الولد بمعاداة أبيه ويأمر الوالد بمعاداة ابنه؟ فيا ترى، هل هذا الادعاء الذي يروج له البعض حول الإسلام ادعاء صحيح وسليم؟ للإجابة على هذا السؤال تابعوني في هذا اللقاء. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه واتبع هداه، وبعد. مشاهدي الكرام، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. في هذه الحلقة نقف مع قول الحق تبارك وتعالى في سورة المجادلة: لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم. هذه الآية الكريمة يدندن حولها الكثيرون ويقولون: هذا هو منهج الإسلام في التعامل مع الغير، فهي دعوة للبغضاء. ومع من؟ مع أقرب الناس للإنسان، مع أبيه أو ابنه. ثم يرددون ويقولون: أين هي الرحمة؟ وأين هذا التسامح؟ ودينكم يدعو الناس إلى البغضاء وإلى الكراهية. وهنا نقول: هدئوا من روعكم وتعالوا نناقش الأمر بهدوء وبالحكمة والمنطق. نقول: المشكلة في تعاملكم مع القرآن الكريم أنكم تفهمونه منفكا. فيقولون: ما معنى منفك؟ نقول: يعني تفهمون كل آية على حدة، تفهمون كل آية بمعزل عن غيرها، وهذا خطأ منهجي وعلمي فادح. لأنك عندما تحاول أن تكون رأيا حول قضية ما، يجب أن تجمع كل النصوص الواردة حول هذه القضية حتى تستطيع أن تشكل حولها فكرة منضبطة. والقرآن الكريم وحدة واحدة، وآياته يفسر بعضها بعضا. وأنتم مع الأسف تقرؤون هذه الآية في سورة المجادلة وتنسون الآية الأخرى التي تبينها في سورة لقمان. فيقولون: هنا كيف؟ أين تلك الآية التي تبينها في سورة لقمان؟ أقول لك: اسمع معي قوله تعالى: ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا. الآن ما رأيك صديقي الثائر؟ هل فهمت شيئا؟ الحق سبحانه وتعالى هنا في سورة لقمان يأمر الولد بأن يصاحب والديه بالمعروف حتى ولو كانا مشركين، بل حتى لو أمراه بالشرك. وهذا المعنى أكده رسول الله صلى الله عليه وسلم عندما جاءته السيدة أسماء بنت سيدنا أبي بكر الصديق رضي الله عنهما. جاءت إلى رسول الله وقالت: يا رسول الله، إن أمي قدمت وهي راغبة مشركة، أفأصل أمي؟ يعني تقول: أمي يا رسول الله قدمت علي وأمها كانت مشركة، أفأصل أمي يا رسول الله؟ يعني أي أفعل معها المعروف والبر والإحسان والتقدير والتكريم؟ فهنا قال لها رسول الله صلى الله عليه وسلم: صلي أمك. هذا هو الدين الإسلامي. يا من تقول إنه يدعو إلى البغضاء وإلى الكراهية بين الأقارب، بل بين الولد وأبيه وبين الوالد وابنه. وهنا صديق الثائر يعود مرة أخرى ويقول لي: لكنك حتى الآن لم تحل القضية. أقول له: لماذا؟ يقول:
لأن آية المجادلة تناقض آية لقمان، وبالتالي القرآن يعارض بعضه بعضا. أقول لك مرة أخرى: القرآن ليس فيه تعارض، ولكن المشكلة أنك لم تدرك أساليب اللغة العربية، ولم تعرف الفروق بين مفردات اللغة العربية. يقول لي: كيف؟ أقول لك: لا بد أن تعلم أن المحرم في آية المجادلة ليس هو المحلل في آية لقمان، فالمحرم في آية المجادلة هو المودة، أما المحلل في آية لقمان هو المعروف، وهناك فارق بين المعروف والمودة. فالمعروف هو الخير يفعله الإنسان مع من يحب ومع من لا يحب، بمعنى أنك قد تكون مثلا موجودا في بلد غير مسلم، وفجأة تجد أمامك شخصا في الطريق يحاول أن يجد من يساعده في الركوب، فأنت بطبعك ومعروفك تقدم له يد العون، مع أنك تعرف أنه غير مسلم، فهنا أنت قدمت له المعروف مع أنه غير مسلم. إذن المعروف يفعل مع من تحب ومع من لا تحب. أما المودة فمحلها القلب، ولا تكون إلا مع من تحب، وبالتالي هناك فرق بين المعروف والمودة. فآية لقمان لا تتعارض مع آية المجادلة. الآن هل فهمت شيئا صديقي الثائر؟ ثم أقول لك شيئا آخر: لا بد أن تأخذ آية في القرآن الكريم تدلك على منهج الإسلام الحق في التعامل مع غير المسلم. هذه الآية هي قوله تعالى: لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين. فالله عز وجل في هذه الآية الكريمة يأمر المسلم أن يكون منهجه في التعامل مع غير المسلم قائما على أمرين: الأمر الأول البر، والبر معناه فعل المعروف وفعل الخير والإحسان، وهذا كان دأب رسول الله صلى الله عليه وسلم، وهذا ما علمنا إياه رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقد كان يوصي بأهل الذمة ويقول: من آذى ذميا فقد آذاني. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم رحيما حتى بالكافر، فقد ورد أنه مرت عليه جنازة يهودي فبكى، فقيل: ما يبكيك يا رسول الله؟ قال: نفس أفلتت مني إلى النار. ومات رسول الله صلى الله عليه وسلم ودرعه مرهونة عند يهودي. كذلك علم هذا الخلق وهذا المنهج رسول الله للصحابة الكرام، فتربوا على البر في معاملة غير المسلم، حتى إنه روي عن سيدنا عبد الله بن عمرو بن العاص أنه ذات يوم ذبح شاة، فدخل على أهله وقال لهم: هلا أهديتم منها لجارنا اليهودي؟ فإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ما زال جبريل يوصيني بالجار حتى ظننت أنه سيورثه. الأمر الأول في تعامل المسلم مع غير المسلم البر، والأمر الثاني القسط، والقسط معناه العدالة والإنصاف، بمعنى أنه لو وقع خصام بين المسلم وغير المسلم وكان الحق مع غير المسلم وجب إنصافه وإعطاؤه حقه. ولو نظرنا في تراثنا الإسلامي سنجد أنه مليء بالنماذج الدالة على ذلك. فتروي كتب التاريخ أنه في عهد سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه جاءه رجل من أقباط مصر وقال له: يا أمير المؤمنين، جئت أشكو إليك من ابن والي مصر عمرو بن العاص. قال: ماذا فعل؟ قال: يا أمير المؤمنين، اشتركت معه في سباق للخيل فسبقت خيلي خيله، فإذا به يمسك الصوت ويضربني ويقول: أنا ابن الأكرمين، أنا ابن الأكرمين. هنا غضب سيدنا عمر بن الخطاب وأرسل إلى سيدنا عمرو بن العاص أن يحضر مع ابنه من مصر، فلما حضر إذا بسيدنا عمر يأتي بالمصري القبطي ويعطيه الصوت ثم يقول له: اقتص لنفسك من ابن عمرو، فأخذ المصري يضربه، وسيدنا عمر بن الخطاب يقول له: اضرب ابن الأكرمين، ثم قال للمصري: والله لو ضربت بها عمرا ما منعتك، لأن الغلام ما ضربك إلا لسلطان أبيه. ثم التفت سيدنا عمر إلى سيدنا عمرو وقال له: يا عمرو،
متى استعبدتم الناس وقد ولدتهم أمهاتهم أحرارا. هذا هو ديننا، هذا هو إسلامنا، دين القسط ودين البر ودين العدل ودين السماحة والإنصاف. نسأل الله العلي القدير أن يبصرنا بحقيقة ديننا، إنه ولي ذلك والقادر عليه. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.